السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، مشجعي ريال مدريد. احتفالا بأن آخر حلقة منها عن ريال مدريد كانت من سنتين. الريال في الموسم ده طلع بموسم صفر، ما كسبش ولا بطولة، ولعبنا موسم سيء جدا. فإن شاء الله حابين نكرر التجربة ونتكلم عن ريال مدريد الموسم ده، لأنه ما شاء الله هي فيها معالم كده. يعني على قد ما الريال بيلعب ماتشات حلوة، بس مش عارف، حاسسها هتبقى نهاية مأساوية جدا للأسف الموسم ده. خلينا نصلي على النبي كده ونبدأ الأول كلام. نشوف ريال مدريد كان داخل ازاي أول الموسم. ريال مدريد طبعا أول الموسم كان المفروض إن هو خلاص بنى الاستاد الجديد، منتظرين كلنا إن مبابي يجي. طبعا ضحك علينا ومبابي ما جاش، ورست على خوليو اللي جاي لنا إعارة ده. وطبعا من الموسم اللي فات وانشيلوتي عمال نقول هيمشي لا هيقعد، وانشيلوتي من اخر الموسم اللي فات كده هو كان باين ان هو خلاص. يعني لما طول ما هو مع اللعيبه الانديه الصغيره هتلاقيه بيكسب وعادي، اول ما تلاقيه بقى بيقابل الانديه الكبيره، يونايتد، عفوا يونايتد الله يصلح حاله اليومين دول، مانشستر سيتي، برشلونة، الفرق دي بتلاقيه ابتدى ينخ ويقع. طبعا ده غير ان مبابي ما جاش، او ان احنا ما جبناش غير بيلينجهام الصفقة السوبر. مشى من عندنا كريم بنزيما، كورتوا اتصاب من اول الموسم، ميليتاو اتصاب من اول الموسم. فانت عندك افضل حارس في العالم، والحارس الاول لريال مدريد بقاله 3 سنين، عليه قدامه ميليتاو اللي هو المدافع الاساسي ليك طول الموسم. سواء انا ما بحبوش بصراحه ميليتاو ده، بس يعني هو اللي بيلعب على طول. وبنزيما طبعا يعني هو لحد اخر كره ذهبيه، وبنزيما هو اللي معاه الكره الذهبيه. فانت مشى من عندك افضل لاعب في العالم، اتصاب من عندك حارس الاساسي والمدافع الاساسي، وما تعوضش ده بالعكس الاحتياطي ليه اسوأ منه. لكن خلينا نقول ان الريال كسب اول ماتشين. لقينا ان احنا بنلعب، بلينجهام جاب في اول ماتشين، فاللي هو الصفقة بتشتغل مش عارف ايه. بعد كده هوب نتفاجئ بإصابة فينيسيوس جونيور، قلنا خلاص الفريق هيقع. لقينا ان كسبنا الماتش اللي فينيسيوس جونيور اتصاب فيه بتاع سيلتا فيجو. لعبنا الماتش اللي بعده كان ماتش الافتتاح بتاع الاستاد. اجا فينا جون في اول الماتش. عرفنا في اول الشوط التاني فالفيردي يشتغل ويجيب جون، بعدها خوليو يجيب، بعدها بلينجهام يجيب جون على اخر الماتش. فلقينا ان الصفقة اهي، الريال بيمشي، والريال اداؤه بيتحسن مع غياب فينيسيوس جونيور، مع اللعيبة اللي كبرت، مع كل اللي احنا شايفينه من اول الموسم. سوء الحظ طبعا بتاع الاصابات، مع ان التشكيلة العجيبة اللي هي اللي عمرنا ما شفنا حد بيلعبها بقالنا كتير قوي، اللي هي 4-4-2 ماسا أو دايموند. لكن وانت كمدريدي وانت بتتفرج، انت عارف ان فيها غلط هتحصل، عارف ان انت مستني في خازوق او في مفاجأة جاية. تيجي طبعا المفاجأة في رابع ماتش ضد اتلتيكو مدريد، نخسر 3-1. تلات تجوان يدخلوا فينا النسخة شبه بعض، كلهم من كرات عرضية. فنكتشف ساعتها المصيبة اللي احنا داخلين عليها. ريال مدريد كان دخل في ساعتها جونين من كرات عرضية. اجا في الماتش ده اجا فيه 3 من كرات عرضية، فبقى 5 تجوان من كرات عرضية. والكرة اللي كانت غلطة من فران جارسيا، وبورخا ميورال جابها فينا. فيعني نستنتج ساعتها ان في مشكلة كبيرة عند الريال في الكرات العرضية. انشيلوتي اتصرف مع المشكلة دي ازاي؟ لا والله هو ما اتصرفش. يعني هي لسه نفس الكرات العرضية فيها مشكلة عندنا. لسه نابولي جايب فينا جون من كرة عرضية الماتش اللي فات. فيعني احنا عندنا مشكلة كبيرة قوي في الكرات العرضية. انا بالنسبة لي من وجهة نظري حل المشكلة دي خروج ان حارس المرمى هو اللي يطلع على العرضيات. طبعا هو كده حاول يعملها الماتش اللي فات، بس يعني اكتشفنا ان هو بيعرفش يطلع على العرضيات، ما تعلمهاش في الناشئين تقريبا، مش تفهمش في ايه. ومعظم الحراس الاسبان كده يعني، دخيا نفس الكلام، كاسياس نفس الكلام. هو كان كل الحراس الاسبان تقريبا ما بيعرفوش يطلعوا على العرضيات. فانا من وجهة نظري ان الحل ان احنا نجرب الحارس اللي هو الاحتياطي لونين. كان بيطلع على العرضيات في الماتشات اللي لعبها، اذا كان في الماتش اللي كان لعبه ضد الاهلي، او في كام ماتش كان لعبه في الدوري الاسباني ساعه ما كان كورتوا مصاب الموسم اللي فات. فانا من رايي ان احنا نجرب لونين. ما احنا عندنا 2 حراس، وكده كده كده جاي اعاره. واعتقد يعني ان ما كناش ناويين نشتريه على نهايه الموسم، لان كده بيحب يلعب اساسي. ويعني كورتوا هيبقى موجود الموسم الجاي. فالحل في المشكلة دي ان احنا نبتدي نوقف لونين هو الجون.
واعتقد هو هيأدي يعني في العرضيات احسن من كيبا، خصوصا ان كيبا يعني في التسديدات او في الحاجات دي ما بيعملش يعني الاداء المبهر اللي يخليك تقول هو صحيح ما بيطلعش على الارضيات بس بيصد كذا او بيعمل كذا. هو بيعملش التصديات الجامدة دي. بالعكس احنا شفناها من لونين في كذا كورة وكذا هجمة الموسم اللي فات، ان لا الحارس ده متمرن كويس متأسس كويس وهيفرق معانا جامد. بالنسبة طبعا للمشكلة الكبيرة اللي احنا داخلين عليها في خط الدفاع، انت عندك دلوقتي ميليتاو مصاب، ألابا مصاب، ناتشو الثلاث ماتشات الجايين مش هيلعبهم بسبب الطرد المتخلف اللي هو أخده الماتش اللي فات. فاحنا عندنا هنا مشكلة كبيرة، وخصوصا ان في كلام طالع ان روديجير اصلا بيلعب على اصابة. فيعني احنا الحل اللي جاي عندنا اكيد يعني مش هنوقف كامافينجا قلب دفاع كمان يعني. اعتقد الفكرة ان يا اما هيوقف فيرلاند ميندي قلب دفاع جنب روديجير، او يعني تبقى ما اعتقدش ان ممكن انشيلوتي يعملها ان هو يجيب المدافع بتاع الناشئين ده يحطه هو اساسي على طول يعني. انشيلوتي مدرب من الناس الكبار شويه اللي هو بيحب يعتمد على لعيبته اكتر من ان هو يجرب لعيبه جديده. فاعتقد بنسبه كبيره هيلاعب فيرلاند مندي قلب دفاع جنب روديجير عن ان هو هيبتدي يعتمد على كاريو اللي هو الناشئ. في نص الملعب انا عاجبني جدا ان هو خلاص ابتدى يعقل ويعرف ان هو يا اما كروس يا اما مودريتش في الملعب، لان هو كان في ماتش اتلتيكو مدريد اللي احنا خسرناه ده حاطط مودريتش وحاطط توني كروس الاتنين مع بعض. وانت يعني انت عندك اتنين مع بعض لو جمعنا اعمارهم هيوصلوا 65 سنة، فيعني صباح الفل. الهجوم بقى اللي فيه كلام يعني احنا من اول الموسم لما فيني اتصاب انا كنت معتقد ومعظم الناس كانت فاكرة ان ساعتها بقى رودريجو هيبتدي يعتمدوا عليه بشكل اكبر، فالواد هيبتدي يظهر بقى ويجيب اجوان ويلعب هو اللعب اللي كان فينيسيوس جونيور بيلعبه. اكتشفنا ان رودريجو من اول الموسم هو بيعدي ممكن يرقص شوطة بس هو بيشوط كور اللي هو بيشوطها وخلاص، مش حكاية ان هو بينشن على الجون. رودريجو من اول الموسم هو وحش جدا، ويعني كان طلع احصائيه قال لك رودريجو لعب 800 دقيقه لحد دلوقتي ما جابش فيهم غير جون وعامل اسيست، واعتقد ده كان في اول الدوري ومن ساعتها ما عملش اي حاجه. اعتقد ان دي جت فرصه ان احنا نعتمد على ابراهيم دياز، يعني يبتدي ياخد فرصه شويه، خصوصا ان لو رودريجو يعني فاقد الثقه او عنده مشكله اليومين دول اذا كانت بقى نفسيه او بدنيه تعبان، ان احنا نبتدي نعتمد على ابراهيم دياز، خصوصا ان هو في الدقائق القليله اللي بيلعبها بيأدي. يعني ابراهيم دياز هو برضه من اول الموسم عامل جون واسيست اعتقد من اول الموسم، فيعني نفس ارقام رودريجو، خصوصا ان ابراهيم دياز هو اللي عايز يثبت نفسه. احنا خلاص يعني بالنسبه لنا رودريجو احنا عارفين هو ان هو لعيب سوبر وان هو لعيب كويس ومن افضل الناشئين دلوقتي في العالم، بس اللي لسه مشوفناش ده منه، واللي محتاج يثبت نفسه هو ابراهيم دياز. ولو ما اثبتش نفسه دلوقتي ما عادش هتجيله الفرصه دي تاني، لان لو امبابي جه الصيف اللي جاي او لعيب تاني هو اللي اجى خلاص ابراهيم دياز ده هيتركن على الدكه او هيطلع لعيب لفريق تاني. فاعتقد ان جت فرصه بقى ان احنا نجرب ابراهيم دياز. نبتدي نعتمد شويه على خوسيلو المهاجم حاج خوليو بتاعنا، على قد ما هو بيضيع بس بيتحرك صح بيتمركز صح. نبتدي ساعتها نبتدي ندور ما بين اللعيبة عشان مش عايزين يحصل المشكلة اللي هتحصل للعيبة الصغيرة لما يلعبوا ماتشات كتير، فبيبتدي الحمل البدني عليهم يزيد فبيتصابوا. يعني واحد زي بلينجهام ده مفروض يعني هو متألق كده ما تلعبوش كل الماتشات لأنه هيبقى التركيز عليه هيبقى أكتر، خصوصا لعيبة الدوري الأسباني بتخش تصيب اللعيبة وتكسرهم على قد ما هما بيقطعوا الكورة. فبدل ما يبتدي التركيز عليه بشكل أكبر أو يتصف ماتشات ملهاش لازمة، فالأفضل إن احنا نعتمد على إبراهيم دياز في الماتشات دي، نعتمد على خوسيلو. فينيسيوس جونيور نبتدي نشاركه في أوقات مثلا ممكن نلعب فينيسيوس جونيور شوط ورودريجو شوط، بيحس يبدل مكانهم على ما جونيور يستعد لياقته كاملة، وعلى ما رودريجو ترجع له الثقة تاني أو الشغف للعب تاني. بس يعني في النهاية حابب أقول إن أنا عاجبني أوي اللعب اللي ريال مدريد بيلعبه، عاجبني أوي حماس اللعيبة. يعني على قد ما هو فكر مدرب على قد ما اللعيبة نفسها عايزة تثبت حاجة. فأنا أتمنى على نهاية الموسم إن شاء الله، يعني أنا متفائل جدا بالموسم ده على قد ما هو يعني باين إن اللعيبة مفيش يعني هو كل لعيب
للمهارات بتاعته، بس مفيش مساعدة جاية من المدرب نفسه. ولكن انا عاجبني حماس اللعيبه، عاجبني حب اللعيبه لبعض، ان مفيش فيهم حاسس ان في واحد نجم عن التاني، ان مفيش واحد لما بيلعب حلو فبالنسبه له بيأثر على ادائي. لا، كل اللعيبه متعاونه مع بعض، وكل اللعيبه بتحب الريال وعايزه ان هي تعمل حاجه مع ريال مدريد. بس فكان معاكم علي رجب، وان شاء الله حلقه جديده قريبه، يعني ما نطولش كده، ما نقعدش سنتين ما بين كل حلقه وحلقه. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.